بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. قال الإمام البغوي رحمه الله تعالى: قوله تعالى: الله الذي خلق السماوات والأرض وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره وسخر لكم الأنهار ذللها لكم تجرونها حيث شئتم وسخر لكم الشمس والقمر دائبين يجريان فيما يعود إلى مصالح العباد ولا يفتران. قال ابن عباس: دؤوبهما في طاعة الله عز وجل. وسخر لكم الليل والنهار يتعاقبان في الضياء والظلمة والنقصان والزيادة، وآتاكم من كل ما سألتموه، يعني وآتاكم من كل شيء سألتموه شيئا، فحذف الشيء الثاني اكتفاء بدلالة الكلام على التبعيض. وقيل هو على التكثير، نحو قولك: فلان يعلم كل شيء وآتاه كل الناس وأنت تعني بعضهم. نظيره قوله تعالى: فتحنا عليهم أبواب كل شيء. وقرأ الحسن: من كل بالتنوين، ما على النفي، يعني من كل ما لم تسألوه، يعني أعطاكم أشياء ما طلبتموها ولا سألتموها. وإن تعدوا نعمة الله، أي نعم الله، لا تحصوها، أي لا تطيقوا عدها ولا القيام بشكرها. إن الإنسان لظلوم كفار، أي ظالم لنفسه بالمعصية كافر بربه عز وجل في نعمته. وقيل: الظلوم الذي يشكر غير من أنعم عليه، والكافر من يجحد منعمه. قوله عز وجل: وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد، يعني الحرم، آمنا ذا أمن يؤمن فيه، واجنبني أبعدني وبني أن نعبد الأصنام. يقال: جنبته الشيء وأجنبته جنبا، وجنبته تجنيبا، واجتنبته اجتنابا، بمعنى واحد. فإن قيل: قد كان إبراهيم عليه السلام معصوما من عبادة الأصنام، فكيف يستقيم السؤال وقد عبد كثير من بنيه الأصنام؟ فأين الإجابة؟ قيل: الدعاء في حق إبراهيم عليه السلام لزيادة العصمة والتثبيت، وأما دعاؤه لبنيه فأراد بنيه من صلبه، ولم يعبد منهم أحد الصنم. وقيل: إن دعاءه لمن كان مؤمنا من بنيه: رب إنهن أضللن كثيرا من الناس، يعني ضل بهن كثير من الناس عن طريق الهدى حتى عبدوهن. وهذا من المقلوب. نظيره قوله تعالى: إنما ذلكم الشيطان يخوف أولياءه، أي يخوفهم بأوليائه. وقيل: نسب الإضلال إلى الأصنام لأنهن سبب فيه، كما يقول القائل: فتنتني الدنيا، نسب الفتنة إلى الدنيا لأنها سبب الفتنة. فمن تبعني فإنه مني، أي من أهل ديني، ومن عصاني فإنك غفور رحيم. قال السدي: معناه: ومن عصاني ثم تاب. وقال مقاتل بن حيان: ومن عصاني فيما دون الشرك. وقيل: قال ذلك قبل أن يعلمه الله أنه لا يغفر الشرك. قوله عز وجل: ربنا إني أسكنت من ذريتي، أدخل من للتبعيض. ومجاز الآية: أسكنت من ذريتي ولدا بواد غير ذي زرع، وهو مكة، لأن مكة واد بين جبلين عند بيتك المحرم، سماه محرما لأنه يحرم عنده ما لا يحرم عند غيره. أخبرنا عبد الواحد بن أحمد المليحي، أخبرنا أحمد بن عبد الله النعيمي، أخبرنا محمد بن يوسف، حدثنا محمد بن إسماعيل، حدثنا عبد الله بن محمد، حدثنا عبد الرزاق، أنبأنا معمر عن أيوب السختياني وكثير بن أبي كثير ابن المطلب بن أبي وادعة، يزيد أحدهما على الآخر، عن سعيد بن جبير قال: قال ابن عباس: أول ما اتخذ النساء المنطقة من قبل أم إسماعيل. المنطقة. قال ابن عباس: أول ما اتخذ النساء المنطقة من، يعني الحزام، حزام يعني. أول ما اتخذ النساء المنطقة من قبل أم إسماعيل، اتخذت منطقا لتعفي أثرها على سارة، ثم جاء بها إبراهيم عليه السلام وبابنها إسماعيل وهي ترضعه، حتى وضعهما عند البيت عند دوحة فوق زمزم في أعلى المسجد، وليس بمكة يومئذ أحد وليس بها ماء، فوضعهما هنالك، ووضع عندهما جرابا فيه تمر وسقاء فيه ماء،
ثم قفل إبراهيم منطلقا، فتبعته أم إسماعيل فقالت: يا إبراهيم أين تذهب وتتركنا بهذا الوادي الذي ليس فيه إنس ولا شيء؟ فقالت له ذلك مرارا، وجعل لا يلتفت إليها. فقالت له: الله أمرك بهذا؟ قال: نعم. قالت: إذا لا يضيعنا. ثم رجعت، فانطلق إبراهيم حتى إذا كان عند الثنية حيث لا يرونه استقبل بوجهه البيت، ثم دعا بهؤلاء الدعوات فرفع يديه فقال: يعني مرتفع، يعني مرتفع، يعني جبل. نعم، يعني يغطيه الجبل الصغير اللي عند الصفا. نعم. فرفع يديه فقال: ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع حتى بلغ يشكرون. وجعلت أم إسماعيل ترضع إسماعيل وتشرب من ذلك الماء حتى إذا نفد ما في السقاء عطشت وعطش ابنها، وجعلت تنظر إليه يتلبط أو قال يتلوى، وانطلقت كراهية أن تنظر إليه، فوجدت الصفا أقرب جبل في الأرض يليها، فقامت عليه ثم استقبلت الوادي تنظر هل ترى أحدا، فلم تر أحدا. فهبطت من الصفا حتى إذا بلغت الوادي رفعت طرف درعها، ثم سعت سعي الإنسان المجهود حتى جاوزت الوادي، ثم أتت المروة فقامت عليها ونظرت هل ترى أحدا، فلم تر أحدا، ففعلت ذلك 7 مرات. قال ابن عباس: قال النبي صلى الله عليه وسلم: فلذلك سعى الناس بينهما. فلما أشرفت على المروة سمعت صوتا فقالت: صه، تريد نفسها، ثم تسمعت فسمعت أيضا فقالت: قد أسمعت إن كان عندك غواث. فإذا هي بالملك عند موضع زمزم، فبحث بعقبه أو قال بجناحه حتى ظهر الماء، فجعلت تخوضه وتقول بيدها هكذا، وجعلت تغرف من الماء في سقائها وهو يفور بعدما تغرف. قال ابن عباس: قال النبي صلى الله عليه وسلم: يرحم الله أم إسماعيل لو تركت زمزم، أو قال: لو لم تغرف من الماء لكانت زمزم عينا معينا. قال: فشربت. عينا معينة يعني سائلة. المعين هو السائل الجاري. قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين. العين هي الثابتة، العين المعينة هي الجارية. نعم. قال: فشربت وأرضعت ولدها، فقال لها الملك: لا تخاف الضيعة، فإنها هنا بيت الله يبنيه هذا الغلام وأبوه، وإن الله لا يضيع أهله. وكان موضع البيت مرتفعا من الأرض كالرابية، تأتيه السيول فتأخذ عن يمينه وشماله، فكانت كذلك حتى مرت بهم رفقة من جرهم أو أهل بيت من جرهم مقبلين من طريق كداء، فنزلوا في أسفل مكة فرأوا طائرا عائفا، فقالوا: إن هذا الطائر لا يدور على ماء، ولعهدنا بهذا الوادي وما فيه ماء. فأرسلوا جريا أو جريين فإذا هم بالماء، فرجعوا فأخبروهم بالماء، فأقبلوا وأم إسماعيل عند الماء، فقالوا: أتأذنين لنا أن ننزل عندك؟ فقالت: نعم، ولكن لا حق لكم في الماء. قالوا: نعم. قال ابن عباس: قال النبي صلى الله عليه وسلم: فألفى ذلك أم إسماعيل وهي تحب الأنس، فنزلوا وأرسلوا إلى أهليهم، فنزلوا معهم حتى إذا كان بها أهل أبيات منهم، وشب الغلام وتعلم العربية منهم وأنفسهم وأعجبهم حين شب، فلما أدرك زوجوه امرأة منهم، وماتت أم إسماعيل، فجاء إبراهيم بعدما تزوج إسماعيل يطالع تركته. ذكرنا تلك القصة في سورة البقرة. قوله تعالى: ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس، الأفئدة جمع الفؤاد، تهوي إليهم، تشتاق وتحن إليهم. قال السدي: ومعناه أمل قلوبهم إلى هذا الموضع. قال مجاهد: لو قال أفئدة الناس لزاحمتكم فارس والروم والترك والهند. وقال سعيد بن جبير: لحجت اليهود والنصارى والمجوس، ولكنه قال أفئدة من الناس وهم المسلمون، وارزقهم من الثمرات ما رزقت سكان القرى ذوات الماء لعلهم يشكرون، ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن من أمورنا. وقال ابن عباس ومقاتل: من الوجد بإسماعيل وأمه حيث أسكنتهما بواد غير ذي زرع،
وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. قيل هذا صلة قول إبراهيم. وقال الأكثرون يقول الله عز وجل: وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء، الحمد لله الذي وهب لي على الكبر أعطاني إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء. قال ابن عباس: ولد إسماعيل لإبراهيم وهو ابن 99 سنة، وولد إسحاق وهو ابن 112 سنة. وقال سعيد بن جبير: كم بينهما؟ 13 سنة بين إسحاق وإسماعيل، 13 سنة. نعم. وقال سعيد بن جبير: بشر إبراهيم بإسحاق. إيه أكيد 100%، ولا شك في ذلك، والقول الراجح. نعم. وقال سعيد بن جبير: بشر إبراهيم بإسحاق وهو ابن 117 سنة. رب اجعلني مقيم الصلاة، يعني ممن يقيم الصلاة بأركانها ويحافظ عليها، ومن ذريتي، يعني اجعل من ذريتي من يقيمون الصلاة. ربنا وتقبل دعاء، أي عملي وعبادتي. سمى العبادة دعاء، وجاء في الحديث: الدعاء مخ العبادة. وقيل معناه استجب دعائي، ربنا اغفر لي ولوالدي. فإن قيل كيف استغفر لوالديه وهما غير مؤمنين؟ قيل قد قيل إن أمه أسلمت، وقيل أراد إن أسلما وتابا، وقيل قال ذلك قبل أن يتبين له أمر أبيه. وقد بين الله تعالى عذر خليله صلى الله عليه وسلم في استغفاره لأبيه في سورة التوبة: وللمؤمنين، أي اغفر للمؤمنين كلهم يوم يقوم الحساب، أي يبدو ويظهر. وقيل أراد يوم يقوم الناس للحساب، فاكتفى بذكر الحساب لكونه مفهوما. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يقول الله عز وجل: الله الذي خلق السماوات والأرض وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم، وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره، وسخر لكم الأنهار، وسخر لكم الشمس والقمر دائبين، وسخر لكم الليل والنهار، وآتاكم من كل ما سألتموه، وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها، إن الإنسان لظلوم كفار. هذه الآية ومثل آيات كثيرة في كتاب الله عز وجل يمتن الله عز وجل بها على عباده بما سخر لهم وأوجد لهم من المخلوقات العظيمة الكبيرة، ومن التسخير العجيب الذي يسخر الله عز وجل به هذه المخلوقات لتكون في نفع الإنسان وفائدته. هذه المخلوقات العظيمة تكون في نفع الإنسان وفائدته. هكذا الله عز وجل يمتن على عباده جميعا. ونعم الله عز وجل التي الله عز وجل أنعم بها على عباده نوعان: نعم معنوية ممتدة إلى الآخرة، وهذه أجل النعم وأعظمها، فإن الله عز وجل من فضله وإحسانه وكرمه ورحمته بخلقه أن لم يتركهم هملا ولا سدى، بل أوجدهم لحكمة
وهي عبادته جل وعلا: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. ثم إن الله عز وجل أرسل إليهم رسله وأنزل عليهم كتبه ليخرجوهم من الظلمات إلى النور، كما استهل الله عز وجل هذه السورة الكريمة، سورة إبراهيم: ألف لام راء، كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور. هذه هي النعمة العظيمة الكبيرة الجليلة، لأن هذه النعمة عظمتها لأنها ممتدة إلى الآخرة وإلى النجاة من النار والفوز بالجنة. فإن الله عز وجل أرسل الرسل ليدلوا الناس إلى الحق وليخرجوهم من الظلمات إلى النور ولينجوا من عذاب الله عز وجل. ولذلك قال الله عز وجل في ختام إنزال هذا الكتاب العزيز: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. فتمت نعمة الله الجليلة العظيمة بإتمام هذا الدين وإنزال هذا الكتاب الكريم وإرسال ذلك الرسول الصادق الأمين الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فلما بلغ الرسالة صلى الله عليه وسلم بأبي وأمي صلى الله عليه وسلم، كتب الله عز وجل أن يلحقه بالرفيق الأعلى، وهذا قد وجد ذلك علامة، وجد في ذلك في إتمام الدين وإكماله علامة على قرب الرحيل واللحيق بالملأ الأعلى، كما كان نزول سورة النصر: إذا جاء نصر الله والفتح، علامة على أجل النبي صلى الله عليه وسلم. فهذه نعمة عظيمة أكرم الله بها عباده بإرسال هذا الرسول الكريم الخاتم، الذي كان من صفته الأمانة والصدق والحرص على الناس حتى يهديهم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فهو أرسله الله من أنفسنا، يعني من الناس ومن البشر، كما أن الله عز وجل بين ذلك. أرسل الله عز وجل هذا النبي من قريش. وهذه النعمة الجليلة، نعمة الهداية والرسالة والإعذار والإنذار، التي الله عز وجل أرسل بها نبيه صلى الله عليه وسلم، قابلها كفار قريش المشركون بالكفر وعدم الانقياد وعلى عدم الطاعة، فعاب الله عز وجل عليهم هذا الأمر في قوله عز وجل: ألم تر إلى الذين بدلوا نعمة الله كفرا وأحلوا قومهم دار البوار. قد سبقت معنا في الدرس الماضي أن المقصود قصدا أوليا في هذه السورة، في هذه الآية، هم كفار قريش، كما قال ابن عباس، صح عن ابن عباس رضي الله عنهما أنه قال كفار قريش، فقد بدلوا نعمة الله كفرا. هذه النعمة التي ساقها الله عليهم، ساقها الله إليهم، نعمة عظيمة، اجتباء واصطفاء واختيار وهداية وإرشاد. ماذا قابلوها؟ قابلوها بالكفر والإنكار، فعاب الله عز وجل عليهم. إذن النعمة المعنوية التي هي أعظم النعم، أعظم من النعم الحسية، كما أسلفت أن نعم الله تنقسم إلى قسمين: نعم معنوية عظيمة جليلة
ممتدة إلى الآخرة، هذه النعم تمتد إلى الآخرة. ولذلك يقول المؤمنون حينما يدخلون الجنة: الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. فهي نعم من الله عز وجل يذكرونها ويغتبطون بها ويحمدون الله عز وجل عليها، فهي نعمة عظيمة جليلة. ونعم حسية دنيوية، فيذكر الله عز وجل هذه النعم بنوعيها، فذكر الله عز وجل النعم المعنوية، وعاب على المشركين أنهم كفروا بهذه النعم المعنوية الجليلة العظيمة، فقال: ألم تر إلى الذين بدلوا نعمة الله كفرا وأحلوا قومهم دار البوار. وأشار الله عز وجل إلى هذه النعم المعنوية حينما استهل هذه السورة الكريمة بقوله: ألف لام را كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد. الظلمات هي الظلمات الحسية أو المعنوية؟ المعنوية هي المقصودة. الظلمات والنور هنا المقصود بها المعنوية، وهي ظلمات الشرك والكفر، والنور نور الإيمان والتوحيد، توحيد الله عز وجل. ولذلك قال الله عز وجل: الحمد لله، يعني استهل سورة كريمة وهي سورة الأنعام بالحمد، وهي أحد السور المفتتحة بالحمد: الفاتحة والأنعام والكهف وسبأ وفاطر. افتتح هذه السور بالحمد، فقال في سورة الأنعام: الحمد لله الذي جعل الظلمات والنور. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. فجعل الظلمات والنور، هذا المقصود بها ظلمات المعنوية، وتدخل الحسية فيها، فإن الله عز وجل جعل ظلمات ونور. والظلام يكون بذهاب الشمس، والنور يكون بإشراقها، كما سيبين الله عز وجل من نعم الله الحسية الدنيوية على عباده. فنعم الله عز وجل على عباده قسمان: قسم معنوي ممتد إلى الآخرة، وهو الأعظم والأكبر والأجل، الذي ينبغي لعباد الله عز وجل المؤمنين أن يلهجوا بحمد الله عز وجل عليه، فهي نعمة عظيمة. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي. نعمة عظيمة. وإذا دخل أهل الجنة الجنة قالوا: الحمد لله الذي هدانا لهذا. هذه الهداية الجليلة العظيمة. فنعم الله عز وجل المعنوية عظيمة جليلة، ينبغي أن نستشعرها وأن نلهج بحمد الله عز وجل عليها، وأن نشكر الله عز وجل على أن هدانا إلى هذا الحق وإلى هذا الدين، واصطفانا واجتبانا وأرسل لنا أفضل الرسل وأنزل علينا أفضل الكتب. هذه اجتباء وهداية عظيمة من الله عز وجل، نعمة كبيرة جليلة. فهذه هي النعمة المعنوية، نعمة الإسلام والهداية والرسالة والإعذار من الله عز وجل والإنذار. أرسل الرسول وأنزل الكتاب. ونعم دنيوية، وهي نعم، وهذه النعم المعنوية يكون الناس فيها قسمين: قسم مؤمن بالله عز وجل مستجيب لأمره، فهو الذي قبل هذه النعمة ورضي بها وشكر الله عز وجل عليها واغتبط بها واستجاب لأمر الله، فأحل الله عز وجل عليه الزيادة منها.
فزاده الله عز وجل إيمانا وهدى، والذين اهتدوا زادهم الله هدى. فهذه. وقسم آخر من الناس لم يستجب لها وكفر بها، فهؤلاء الله عز وجل عاب عليهم وبين ضلالهم في قوله: ألم تر إلى الذين بدلوا نعمة الله كفرا وأحلوا قومهم دار البوار. فنعمة الله عز وجل بهداية يجب أن نستشعرها، وأن نشكر الله عز وجل عليها، ونسأل الله المزيد منها. إذا هداك الله إلى الإيمان وإلى العبادة وإلى الصلاة وإلى الذكر وإلى العلم ومجالس العلم، فهي من الله عز وجل هداية جليلة عظيمة. اشكر ربك عليها واطلب منه المزيد منها، فإنها عظيمة جليلة. هذه هي النعم المعنوية. أما النعم الدنيوية فالله عز وجل بثها كذلك في الأرض وبينها وفصلها، فقال: ألم الله الذي خلق السماوات والأرض. خلق السماوات والأرض في أكثر من آية يبين الله عز وجل أن خلق السماوات والأرض بالحق، يعني حتى يقوم الناس بطاعة الله وبعبادته وبتوحيده. هذه السماوات والأجرام الهائلة والعالم العلوي الكبير من السماوات فما فوقها، سماوات فوق سماوات لا ندركها. من الذي خلقها؟ إلا الله عز وجل، وخلقها لحكمة عظيمة، خلقها بالحق. فبين الله عز وجل في هذه الآية عشر أشياء مما امتن الله عز وجل به على عباده. أولها خلق السماوات، وهي العالم العلوي العظيم الكبير، السماوات ذات الأبراج. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. سماء ذات أبراج ونجوم نحن لا ندرك إلا اليسير منها، أما ما وراء ذلك فهو عظيم وكبير وممتد، لأن الله عز وجل بين في أن خلق السماوات عظيم. لخلق السماوات والأرض أكبر من خلق الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون، ولكن أكثر الناس لا يعلمون. فخلق الله السماوات هذه بهذا الإحكام، كما قال الله عز وجل: خلق السماوات بغير عمد ترونها، فهي محكمة وبلا عمد، ويمسكها جل وعلا أن تزول، ولئن زالتا إن أمسكهما من أحد من بعده. سبحانه، إن الله يمسك السماوات والأرض أن تزولا ولئن زالتا إن أمسكهما من أحد من بعده. فإن الله عز وجل خلق هذه الأجرام العظيمة وهذه المخلوقات الكبيرة بهذه الدقة وهذه الحكمة العظيمة، والله عز وجل هو القادر عليها وهو الممسك لها، يمسكها جل وعلا. ولئن زالتا إن أمسكهما من أحد من بعد. هؤلاء البشر ضعفاء، لو تتحرك السماء أو الأرض، انظر إلى الزلزال كيف يكون، ماذا يحصل؟ في لحظات ثواني يحصل الهلاك في الناس بحكمة. الله عز وجل يجعل هذه الظواهر الكونية لحكمة عظيمة جليلة، فينبغي أن نتأمل هذه النعم التي يذكرها الله عز وجل علينا، النعم الحسية المعنوية الدنيوية. الله الذي خلق السماوات والأرض وأنزل من السماء ماء. فالأول من العشرة السماوات، خلق السماوات. الثاني الأرض، ثم قال: وأنزل من السماء ماء. كذلك الأرض الله عز وجل خلقها وأجرى فيها الأنهار وجعلها قابلة للإنبات، كما أن السماء فتقها فأنزل منها الماء. أولم يرى الذين كفروا أن السماوات والأرض كانتا رتقا ففتقناهما وجعلنا من الماء كل شيء حي أفلا يؤمنون. فالله عز وجل
خلق هذه الأرض وخلق السماوات وأنزل من السماء، وهو السحاب المسخر بين السماء والأرض، وكل ما علا فهو في السماء، فأنزل من السماء ماء وهو المطر، فهذه نعمة، وهي النعمة الثالثة التي ذكرها الله عز وجل في هذه الآية. فأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات، يعني أنبت الأرض، وهذا الإنبات لا يملكه الناس. أفرأيتم ما تزرعون أفرأيتم ما تحرثون أأنتم تزرعونه أم نحن الزارعون؟ فالله عز وجل جعل في هذه الأرض خاصية عظيمة كبيرة للإنبات، ولذلك إذا نزل المطر عليها تخرج هذه الأرض من الثمرات. ثم إن الله عز وجل ينزل هذا الماء ليستفيد منه الناس وتحيا به البلاد والعباد والبهائم والحيوانات جميعا، ويخزنه الله عز وجل في الأرض فيخرجه الناس منها فيسقوا به الزروع ليستفيدوا ويأكلوا. هذه كل آيات من آيات الله عز وجل. وسخر لكم الفلك وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات، وهذه المنة الرابعة التي امتن الله عز وجل بها على عباده في هذه الآية. ثم رزقا لكم، يعني من انظر كيف تأكل، ماذا تأكل؟ أنت تأكل من هذا مما يخرج من الأرض ومما يوجده الله عز وجل، ولو لم يجعل الأرض تخرج هذه الثمرات لما أكلت شيئا. سبحان الله، الأكل والشرب، ماء والأكل، الإنسان يأكل ويشرب، ولو لم يأكل ويشرب لمات. فالماء يشربه، والثمرات التي يخرجها الله من الأرض يأكلها، إما أن يكون أكلا مباشرا أو أكلا بعد ذلك، مثل أن الله عز وجل يجعل في هذه الثمار وهذه الذي يخرجه من الأرض علفا للدواب. ولذلك قال الله عز وجل: فلينظر الإنسان إلى طعامه، إذا وضعت المائدة بين يديك فانظر إليها، فلينظر، يتأمل ويتدبر. فلينظر الإنسان إلى طعامه أنا صببنا الماء صبا، يعني من السماء، ثم شققنا الأرض شقا فأنبتنا فيها حبا وعنبا وقضبا وزيتونا ونخلا وحدائق غلبا وفاكهة وأبا متاعا لكم ولأنعامكم. الأب يعني هو طعام علف الحيوان، متاعا لكم ولأنعامكم. هذه الحيوان اللي تأكلها التي الله عز وجل امتن بها أيضا في آيات أخرى، امتن بهذه الأنعام وهذه الحيوانات وجعل فيها للناس منافع كثيرة، أيضا هي تأكل من هذا الزرع وهذا الذي يخرجه الله من الأرض، فأخرج به من الثمرات رزقا لكم. وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره وسخر لكم الأنهار. وسخر لكم الفلك، هذه الفلك العجيبة التي تمخر عباب البحر والمحيطات. من الذي سخرها وهيأها؟ كيف ما تغرق وهي أطنان من الأطنان الكثيرة؟ شيء عجيب. من الذي رفعها فوق هذا السطح الماء حتى تكون نافعة للبشر؟ نعمة عظيمة، لو اجتمع البشر كلهم على أن يفعلوا ذلك ما استطاعوا، ولكن الإنسان كما قال الله عز وجل: إن الإنسان لظلوم كفار. ولذلك قال الله عز وجل: ربكم الذي يزجي لكم الفلك في البحر لتبتغوا من فضله إنه كان بكم رحيما. يعني رحيم بالخلق، الله عز وجل رحيم بالخلق، يكرمهم وينعم عليهم ويغدق عليهم ويكفرون به. كيف يعني العبد الضعيف الفقير الله عز وجل يعطيه هذه النعم الكبيرة الجليلة، ما بين نعم معنوية وهي الإيمان والهدى الذي أرسل الله به
الرسول وأنزل به علينا الكتاب، وما بين نعم دنيوية وهي التي يذكرها الله عز وجل في مثل هذه الآية: الله الذي خلق السماوات والأرض وأنزل. ثم الإنسان بعد ذلك يكفر. كيف يكفر؟ أي ضلال وأي ظلم عند الإنسان حينما يقابل هذه النعم بالكفر. يهديك الله عز وجل ويمن عليك ويرسل لك الرسول ويعذر لك وينذرك ثم لا تستجيب. هذا ضلال مبين وكفر كبير. إن الإنسان لظلوم كفار. ظلوم كفار، هذا صفة الإنسان، إلا من هدى الله عز وجل. فنسأل الله أن يهدينا وأن يعيننا على ذكره وشكره، وأن يلهمنا الذكر والشكر، نكون شاكرين لنعمة الله علينا، فنعم الله لا تعد ولا تحصى. ثم قال جل وعلا: وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره. هذه الفلك الآن سبحان الله كم البضائع التي تجري عليها في مثل عصرنا هذا. لو ذهبت ونظرت إلى البضائع اللي يسمونها كونتينرات، أطباق، أدوار، كأنها بنايات توضع فوق بعض بأطنان، الأطنان المتكاثرة فوق هذه الباخرة وفي هذه السفينة الفلك، لتجري في منافع الناس وتسهل للناس. من الذي أجراها؟ إلا الله عز وجل. من الذي هيأ هذه البحار لتكون يعني متصلة حتى ينتفع الناس بهذه الفلك وهذه البواخر؟ سبحان الله. أما في عصرنا هذا فإذا تأملت ونظرت إلى البحار وجدت عجبا، سبحان الله. يعني تسهل للناس هذا البحر، ويسر للناس حتى في أسعار أقواتهم وأسعار ما يريدون، فإن هذا النقل عبر البحار يخفف على تكاليف النقل. سبحان الله. لما توضع في الباخرة آلاف الأطنان، هذا يكون أقل السعر. سبحان الله. فهذه تيسير من الله عز وجل، تيسير. فهنا يقول الله عز وجل: وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره، يعني بأمر الله عز وجل. فالله عز وجل هو الذي سخرها وسهلها، ولذلك يعني الله عز وجل يحفظ هذه الفلك، لكن قد يقع أن يموج البحر ويلتطم فتغرق هذه البواخر وتهلك، لكن الله عز وجل يحفظ هذه الفلك ويجريها، وتجري بريح طيبة كما أخبر الله عز وجل، بنعمة من الله عز وجل. وإذا أراد الله شيئا من هلاكها وغرقها فإن الله عز وجل لا راد لحكمه ولا لقضائه، إن كان في السماء أو في الأرض، إن كانت طائرة في السماء أو فلكا في البحر أو سيارات في البر، فإذا قضى الله أمرا فإنه يحصل. لكن هذه نعم عظيمة، نعم ينبغي أن نشكر الله عز وجل عليها. وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره وسخر لكم الأنهار. أنهار الله عز وجل أجراها في الأرض، هذه الأنهار أيضا يسقي منها الناس زروعهم، فهي نعم من الله عز وجل. وسخر لكم الشمس، هذه السادس. وسخر لكم الشمس والقمر، السابع والثامن. الشمس والقمر أيضا الله عز وجل جعلهما سخرة، فهما دائبين، يعني مستمرين في الخروج، كما قال الله عز وجل: لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون. يعني أن الله عز وجل جعل هذه الأجرام العظيمة التي جعل فيها نفع للناس، نفع جليل عظيم، في شيء نعرفه وشيء لا نعرفه.
وما يخفى على الناس أكثر مما يعرفون من نعم الله عز وجل. فجعل الشمس والقمر دائبين، يعني لا يقف، الشمس لا تقف ولا القمر يقف، يخرج هذا فيغيب هذا ويخرج هذا فيغيب هذا، هكذا دأبا، يعني في استمرار، لا تقف الشمس ولا القمر. والشمس تجري لمستقر لها، وقال لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر. فهذه آيات الله عز وجل، ولذلك قال وسخر لكم الشمس والقمر دائبين. والقمر أيضا فيه منافع كثيرة جليلة، يعني لا يتسع المقام لبيان نعم الله عز وجل من الشمس والقمر، لكن فيه نعم كثيرة، ومنها معرفة الحساب بالقمر، فإن هذه من التي أشار الله عز وجل إليها في كتابه، جعل القمر منازل لتعلموا عدد السنين والحساب. ثم قال وسخر لكم الليل والنهار، فكذلك من تسخير الله جعل ليلا ونهارا لحكمة جليلة. فالليل جعله سكنا، والنهار جعله مبصرا يعمل به الناس، وهو الذي جعل لكم الليل لتسكنوا فيه والنهار مبصرا إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون. وقال ومن رحمته جعل لكم الليل والنهار لتسكنوا فيه ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون. ثم وقال أيضا في آية أخرى قل أرأيتم إن جعل الله عليكم الليل سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بضياء أفلا تسمعون. قل أرأيتم إن جعل الله عليكم النهار سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بليل تسكنون فيه أفلا تبصرون. الله يبين هذا، يوضح هذا، أن من حكمته جعل الليل ويسكن فيه الناس وينامون ويرتاحون، فإن الله عز وجل جعل هذا من الفطرة التي فطر الناس عليها من السكون في الليل والنوم والإخلاد إلى الراحة. ثم إذا ذهب الليل وجاء النهار خرج الناس لمعاشهم ولعملهم. هكذا الله عز وجل جعل الليل والنهار، فيمتن الله عز وجل بالليل والنهار، ويبين أيضا أنه سخر لنا الليل والنهار وسخر لكم الليل والنهار. ثم قال جل وعلا وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار. وآتاكم من كل ما سألتموه في قراءتان، في قراءة وآتاكم من كل ما سألتموه، يعني من كل شيء أتاكم وما لم تسألوه، وما لم تسألوه أيضا آتاكم. وقراءتنا وآتاكم من كل ما سألتموه، فالإنسان يسأل ربه فيعطيه، يسأل ربه الرزق ويسأل ربه الزوجة ويسأل ربه الولد ويسأل ربه فيعطيه. أليس الله عز وجل يقول وآتاكم من كل ما سألتموه؟ فينبغي أن نسأل الله عز وجل ونحمده ونشكره، فهو سبحانه المسؤول من كل خير، من خير الدنيا والآخرة. ومن لا يسأل الله يغضب عليه سبحانه. فالله عز وجل يبين ويمتن على عباده أنه يؤتينا من كل ما سألنا سبحانه. ثم قال وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. هذه آية عظيمة، وجاء مثلها في سورة النحل وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الله لغفور رحيم. فهي آيتان، إن الله لغفور رحيم، وهنا إن الإنسان لظلوم كفار. فإن الإنسان لظلوم كفار باعتبار أنه يقابل هذه النعمة بعدم الشكر. وآية النحل إن الله لغفور رحيم أن الله يغفر لعباده حتى ولو لم يشكروا ويتجاوز عنهم، ورحيم بعباده فلا يؤاخذهم ويعفو عنهم سبحانه. فهذا من فضله وكرمه وإحسانه، وإلا من يقوم بشكر الله عز وجل؟ ولذلك ذكر السلف رحمهم الله كلاما لهم كلام عظيم في هذه الآيات، مثل هذه الآيات. قال طلق بن حبيب إن حق الله أثقل من أن يقوم به العباد،
وإن نعم الله أكثر من أن يحصيها العباد، ولكن كونوا توابين، أو أصبحوا توابين وأمسوا توابين. يعني لا أحد يستطيع أن يقوم بأمر الله عز وجل ويشكر الله عز وجل الشكر التام، لكن الإنسان يقوم دائما يستشعر هذه النعمة ويتوب إلى الله من أنه لم يشكر الله حق شكره، فيستغفر الله عز وجل ويتوب إليه. ولذلك كان من سيد الاستغفار: اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك، وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، أعوذ بك من شر ما صنعت. إيش وبعدها؟ أبوء لك بنعمتك علي. أبوء يعني أعترف اعترافا تاما كاملا. هذا هو الذي الله عز وجل يريد منا، الاعتراف التام بنعمته علينا، وإلا ما نحن ماذا تقول أنت وماذا تشكر؟ أي نعمة تشكرها وأي فضل من الله عز وجل تشكره؟ ليس لك قدرة على شكر الله عز وجل إلا أن يعينك الله ويوفقك الله أن تشكره. وفي شكر الله لك شكر، وفي شكر الله لك عليك نعمة. كل ما شكرت الله كان لله عليك نعمة بهذا الشكر. إذا كان شكري نعمة الله نعمة علي له في مثلها يجب الشكر، فكيف بلوغ الشكر إلا بفضله؟ وإن طالت الأيام واتصل العمر، يقول الشاعر، كلام صحيح. إذا مس بالسراء عم سرورها، وإذا مس بالضراء أعقبها الأجر. وإذا مس بالضراء أعقبها الأجر، سبحانه. فنعم الله عز وجل إذا شكرها الإنسان أيضا يكون في شكرها نعمة أخرى تتجدد. إذا شكرت ربك تتجدد نعمة لربك في شكرها، فلا ينقطع شكر الله أبدا. فينبغي يا إخواني أن نشكر الله عز وجل وأن نكثر من شكره وذكره، فإن الله عز وجل يحب منا ذلك ويأمرنا بذلك، وقال: قليل من عبادي الشكور. فينبغي أن نكون من الشاكرين. الوقت يعني نقف على هذا، ولعلنا نعود إلى وآتاكم من كل ما سألتموه نقف عليها. بالله التوفيق، وصلى الله وسلم على نبينا محمد.